ما حصل مع عباس ومحمد هايف بعد احتواء أحمد السعدون للموقف، طالب العديد من النواب بالاكتفاء بهذا الموضوع. انتهى الموضوع عند تعامل أحمد السعدون مع الموقف. تفاجأنا أن بعض النواب اللي كانوا موجودين بالاجتماع، اللي بعضهم أو واحد منهم طلب أن هذا الموضوع لا يظهر، يعني خلاص احنا نكتفي في انتهاء الموضوع هذا بتعامل السعدون ولا يخرج هذا الموضوع، انتهت المشكلة، يعني انتهت. تفاجأنا بعد نهاية الاجتماع أن اثنين من نواب الأغلبية يطلعون ويصرحون على هذا الموضوع، وهذا الأمر ما هو مقبول. احنا اتخذنا قرار بالإجماع والكل يبارك بما فيهم من صرح ان خلاص احنا نكتفي بتعامل احمد السعدون والموضوع لا يطلع للخارج والموضوع انتهى. اجتماع ما طرقتوا القضية دخول لا عباس الشعبي ولا تكلمنا ولا في اي اتفاق ان ما نتكلم فيها في الاغلبية، هذا كلام كله غير صحيح. بس النائب خالد شخير قال انكم اتفقتوا في الاغلبية على ان يغلق هذا الموضوع في الاغلبية وانتهيتوا من هذا الموضوع بقرار الأغلبية وهناك شهود على هذا الأمر. أنا بعد أقول لك هناك شهود، كل واحد يقدر يقول هناك شهود، لكن الصحيح ما أقوله الآن أن هنالك كلام في اجتماع الأغلبية تركنا موضوع عباس الشعبي وقام أبو عبد العزيز في الأمر وانتهت السالفة على أساس أنها انتهت في هذا الاجتماع، حدودها الديوانية وانتهت. ولا في اجتماع ولا في اتفاق بالاغلبيه، يعني بالاغلبيه ما طرحتوا الموضوع ان يا جماعه نسكر هالموضوع وانتهى هني ورجاء لا احد يصرح لوسائل الاعلام. ما تكلمنا في الامر هذا بتاتا. السؤال الان دكتور، هل بحسب ما نقلت احدى الصحف جريده الراي نقلت بان ثوابت الامه طلبت اعتذارا من كتله العمل الشعبي؟ لا، هذا كلام غير صحيح. ما وجهت لكم رساله؟ هذا الكلام غير صحيح. ما وجهت لكم رسالة؟ لا وجهتني رسالة في كتلة العمل أو حركة العمل الشعبي، لا من قبل ثوابت الأمة ولا من قبل محمد هايف بشكل رسمي. أنت ومحمد هايف؟ أنا ومحمد هايف وثالثنا خالد شخير، نقول الكلام هذا لخالد شخير. يعني إذا الأمين العام للتجمع ثوابت الأمة والناطق الرسمي رئيس المكتب السياسي للتجمع ثوابت طالبوا عضو كتلة حشد بالاعتذار. نعم. إذا خرج الموضوع لوسائل الإعلام. طالبنا منهم بعد الاجتماع مباشرة، وهذا الكلام قاله محمد هايف اللي خالد شخير، وأيضا أنا أكدت عليه خالد شخير في اجتماعنا خارج الديوانية، فقلنا له بالحرف الواحد إذا خرج هذا الكلام للإعلام مطالبين أنتم وقال له محمد هايف بالحرف إذا خرج هذا الموضوع للإعلام أنتم مطالبين برد الشعبي. وقلت له انا بنفس الكلام، قلت له، قال خالد شخير قال لا ما يحتاج الموضوع، قلت انا لا، هذا يحتاج، هذا اسمه عباس الشعبي، هذا الرجل اسمه ينسب لكم فانتم مطالبين برد. الامر الاخر طبعا ذكر، هو قال ان اول من صرح اثنين من النواب، لا اول من صرح الاعلاميين اللي كانوا متواجدين برا، الصحفيين اللي موجودين خارج الديوانيه وكانوا ينتظرون التصريح شاهدين على الحادثه قبل ان تقع داخل الديوانيه وهي في بدايتها في الخارج، شاهدين على هذا الامر، انتشرت في وسائل تويتر، وبالتالي كان الخروج من بدايته الى الاعلاميين، ونحن مطالبين اذا خرج الموضوع للاعلاميين نتكلم ونبين الوضع.